السلام عليكم أصدقائي. فوائد الهجوم بغارة العاصمة بناخد أوسمة. الأوسمة بتلاقوها هون تحت 658. طبعا أنا مشتري شغلات. طيب الملوك أصدقائي ما لهم علاقة بال level. هلأ صار خاصيات الملوك هن اللي بقووا الملك، تمام؟ فأنا بهجم بالغارة بيجيني 1000، نحن بيجينا هون 1000. طبعا بشتري خاصيات الملوك، بشتري هاي، تمام؟ اشتريت هلأ 50 وبشتريها مرة تانية، تمام؟ لحتى اقدر طور الخاصيات اللي عندي. بدون خاصيات الملوك عندي ولا شيء بدون الخام. فمهم كتير تهجموا بغارة العاصمة لحتى تشتروا. في عندكم مجال تشتروا معدن خام لامع، معدن خام متوهج، هدول مهمات. وفي عندكم بالأوسمة فيكم تشتروا جرعة الأبحاث لتسريع المعمل. يعني 1000 فينا نشتري 5 جرعات أبحاث تعتبر عن كتاب قتال بتطور فيهم المعمل، تمام غوالي؟ في عنا جرعات الأبطال. الأبطال يعني كل العالم عند الأبطال مو مكسة، فبنشتري الجرعات لحتى وقت نهجم نمكسهم ونهجم. فهجومك بغارة العاصمة كتير مهم. غير هيك فيها استفادة لإلك ولملوكك. نتمنى تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله. الثاني أصدقائي هون بالزاوية مكافآت الانتصار، فينك تضغط عليها وتعرف قديش طلع لك بالحرب. هلأ هون عنا 2138، عنا 77، وعنا 12. فأنا بغارة العاصمة هجمت واشتريت معدات أو جواهر خاصيات الملوك، وبالحرب. وفي عنا آخر وحدة هي مكافآت النجوم، يعني وقت تهجم بيعطوك كمان مكافآت. فهن 3 شغلات: مكافآت النجوم، الحرب، تمام، والهجوم بغارة العاصمة. هي الأوسمة اللي أخذناها، تمام، اشترينا فيها. أهم شيء. السلام عليكم.